لله رب العالمين أمر بالإصلاح بين الناس فقال إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم فصل وسلم وشرف وكرم وزد وبارك على هذا النبي العربي الأمين، ما اتصلت عين بنظر وما سمعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ونستفتح بالذي هو خير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أيها المسلمون، الإسلام دين الكمال والجمال، فأمر الإسلام بجمع الشمل وتوحيد الصف. إن هذه أمتكم أمة واحدة، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. فأمر الإسلام بكل فعل يؤلف ويوحد صف المسلمين، فأمر بإفشاء السلام وإجابة الدعوة وعيادة المريض والصلح بين الناس. فكل فعل فيه خير أمر به الإسلام، وكل فعل يجر الشر ويشتت الصف نهى عنه الإسلام. فنهى عن الهمز واللمز، وعن الغيبة والنميمة، وعن الشحناء والبغضاء والحسد. فكل فعل فيه إيغار للقلب وفيه بغض للعبد نهى عنه الإسلام. فمن الأمور التي أمرنا الله تعالى بها الإصلاح بين الناس، الصلح بين الناس، وهذا خلق قل من يفعله. فلقد صرنا نعيش في عصر عمت فيه الأنانية بين الناس، ونبينا عليه الصلاة والسلام هو الذي قال ذلك. قال: ستكون أثرة من بعدي أنانية، حب للنفس، كل يقول وأنا مالي، خليك في حالك، لا تتدخل فيما لا يعنيك، حتى تمزق الصف المسلم وتشتتت أسر، حتى دب الخلاف بين الناس حتى في صلاة الجماعة. هذا يريد شيء وذاك يريد شيئا آخر، والكل يرى ويسمع وكأن الأمر لا يعنيه. ليست هذه هي أخلاق الإسلام، وإنما قال الله: إنما المؤمنون إخوة. ونبينا عليه الصلاة والسلام لما قال: ستكون أثرة من بعدي وأمور تنكرونها، قالوا: فماذا تأمرنا يا رسول الله؟ قال: تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. ففرض الإسلام علينا أن نقوم بالإصلاح بين الناس. ماذا قال ربنا جل وعلا في قرآنه؟ قال: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا. وماذا قال الله؟ قال: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وقال جل وعلا: لا خير في كثير من نجواهم إلا
من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. هذا هو الإسلام، أنك إذا علمت بأن هناك شخصان متخاصمان متصارمان فلتعلم علم اليقين أن الإسلام ألزمك أن تسعى في الصلح بينهما. هذا خير من أن تأتي إلى المسجد عابدا زاهدا راكعا ساجدا وربما لا تدري كم ركعة صلى الإنسان. نبينا عليه الصلاة والسلام كما عند الترمذي وأبي داود من حديث أبي الدرداء قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ هذه أمور عظيمة يحرص عليها الناس، صيام، صلاة، صدقة. من يفعلها ظن في نفسه أنه هو أول من ينادى عليه بعد صحابة رسول الله. لكن انظر إلى كلام النبي عليه الصلاة والسلام: ألا أدلكم، ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله، هل هناك أفضل من هذه الثلاثة؟ قال: إصلاح ذات البين. إصلاح ذات البين، شحناء بين أخوين أن تبادر في الصلح بينهما فهذا خير. إصلاح ذات البين. لماذا؟ قال: فإن فساد ذات البين هي الحالقة، الشحناء، البغضاء، الحسد، سواد القلب، هذه هي الحالقة. ولذا عند الترمذي وغيره بينها النبي عليه الصلاة والسلام عندما قال: دب إليكم داء الأمم قبلكم. الأمم التي قبل أمة النبي عليه الصلاة والسلام فيها هذه الأمراض، فجاءت الأمراض إلى أمة محمد عليه الصلاة والسلام فبينها صلى الله عليه وسلم: البغضاء والحسد. البغضاء والحسد، والبغضاء هي الحالقة. أما إني لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. خصومة بينك وبين أخيك تحلق الدين، فأنت تصلي وتتصدق وتفعل المعروف، لكن هذه الخصومة تحلق ذلك كله. ولذا نجد أن المعصوم عليه الصلاة والسلام كما ورد في الصحيح قال: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس، فيغفر الله جل وعلا لكل عبد لا يشرك بالله شيئا، إلا عبد، إلا رجل بينه وبين أخيه شحناء، خصومة، غضب، نفور، فيقول الله جل وعلا: أنظرا هذين حتى يصطلحا. حرم من مغفرة الله، فلا مغفرة في يوم الاثنين ولا مغفرة في يوم الخميس، وفتحت أبواب الجنة. ما السر؟ لأن هناك غضب بيني وبين أخي. وعلام الغضب؟ على لعاعة من الدنيا، على مسكن وأنت راحل منه، علام الغضب. إذا كان الرزق بيد الله والأجل بيد الله فمتى تطهر قلوب الناس؟ ولذا تقع الأمة في مآزق كثيرة، وندعو الله جل وعلا فلا إجابة لدعائنا، لأن القلوب لم تتوحد. الأمة التي لم تتوحد قلوبها متى تتوحد صفوفها؟ فلا بد وأن نعلم علم اليقين أنه إذا كان بينك وبين أخيك شحناء فأنت حرمت من مغفرة الله في يوم الاثنين وحرمت في يوم الخميس، والله قال ذلك: أنظر هذين
حتى يصطلحا. أيها المسلمون، الأسوة والقدوة هو محمد عليه الصلاة والسلام، حتى لا تقول أنا علي نفسي أنا، نقول لا، أسوتك هو محمد صلى الله عليه وسلم. في صحيح الإمام البخاري أنه صلى الله عليه وسلم علم أن أهل قباء تنازعوا حتى تراشقوا بالحجارة، عم النزاع والخلاف بينهم، فقال عليه الصلاة والسلام قوموا بنا لنصلح بينهم، فذهب صلى الله عليه وسلم إلى أهل قباء ليصلح بينهم حتى كادت الصلاة أن تفوت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتقدم الصديق ليؤم المسلمين بدلا من رسول الله. في صحيح الإمام البخاري عن كعب بن مالك أنه أعطى لابن أبي حضرة دينا، فلما أراد دينه ابن أبي حضرة ليس عنده وكعب يريد دينه، فارتفعت أصواتهما حتى سمعهما رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في داره، فخرج صلى الله عليه وسلم فكشف الستار عن داره وقال يا كعب، فقال لبيك يا رسول الله، فأشار صلى الله عليه وسلم إلى كعب أن ضع الشطر أو ما إليه، هذا لا يملك، ضع عنه نصف دينك. فقال كعب بن مالك قد فعلت يا رسول الله، فما كان الصحابة ليخالفون لرسول الله أمرا، فقال قد فعلت يا رسول الله، ثم قال لابن أبي حضرة قم فاقده، أي قم فأعطه دينه. هذا هو الإسلام، أن نسعى بالصلح بين الناس. بل في صحيح الإمام البخاري وعند الإمام مسلم من حديث أنس رضي الله عنه أن الربيع بنت النضر أخت أنس بن النضر لطمت جارية فكسرت ثنيتها، أي كسرت مقدم الأسنان، فلما كسرت الأسنان ذهبوا يريدون العفو، جاء أهل الجارية يريدون حقهم فطلبوا العفو فقالوا لا، فقالوا الأرش أي ندفع مالا بدل هذا السن، فقالوا لا، فرفع الأمر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال القصاص يا أنس، فقال أنس بن النضر وكان رجلا مجاب الدعوة يا رسول الله أتكسر ثنية الربيع؟ فقال صلى الله عليه وسلم يا أنس إنه القصاص في كتاب الله، فلا مجاملة لأحد أيا ما كان، إنه القصاص. فقال أنس لا والذي بعثك بالحق نبيا لا تكسر ثنية الربيع. لم يعترض أنس ولم يرد قضاء رسول الله، وإنما علم أنس بن النضر أن هناك بابا بينه وبين الملك إذا سأل الله تبارك وتعالى أجاب الله دعوته، لأن أنس كان مجاب الدعوة، فتوجه أنس بن النضر إلى الله تعالى داعيا، فإذا بأهل الجارية قد عفوا عما لهم من حق. وهنا نطق الحبيب عليه الصلاة والسلام فقال إن من عباد الله ما لو أقسم على الله لأبره، أي لو قال يا رب أقسم عليك أن تفعل كذا لاستجاب الله دعوته وأبر الله قسمه كما استجاب لأنس بن النضر. وهذا لا يتحقق إلا إذا امتثل الإنسان لأوامر الله، فكان مؤتمرا بأمره منتهيا عن نهيه، يحب الله تعالى حبا يزيد عن كل حب. عندها إذا قال العبد يا رب قال الملك لبيك عبدي وسعديك، فاستجاب الله تعالى لدعوة أنس ووقع الصلح بينهما.
إذا ما علينا أيها المسلمون إلا أن نسعى إلى الصلح بين الناس، أن نسعى إلى الصلح بين إخواننا، بين أخواتنا، بين جيراننا. هذا هو الصف المسلم الذي أراده النبي عليه الصلاة والسلام. مثل المؤمنين في توادهم وترحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.